هناك بملعب أدرير، هناك بأكادير أمام أولمبيك تشير الوافد الجديد بالبطولة الوطنية الاحترافية، والفوز الثاني كان على الكوكب المراكشي للاعب اسماعيل القندوس. كرة الأمام، هذه فرصة بالنسبة للنهضة البركانية، هذه خطيرة. ميري ممكن أن يرفع كرة والهجمات هنا أكيد هنا الإعادة. ميري يلعب كرة لم تصل لبول باسين. لن نتحدث على عامل التجربة لأن النهضة بركان كسبت تجربة اللي هي كبيرة على مستوى كأس الكونفدرالية بحكم مشاركته وبحكم العدو. تسديدة خطيرة جدا. هنا اللاعب آبالو سدد كرة طويلة المدى، لكن متابعة وكذلك كرة ملعوبة. كامارا، تمريرات قصيرة بلاعبي فريق النهضة البركانية مرابط. كرة يا سلام يا سلام بالكعب، كرة تسديدة. هجمة أخرى ضاعت. ميري كاد أن يفتتح باب التسجيل. شوفوا كيف راوغ وتقدم وسدد، لكن كرة محادية في أبرز فرصة ثانية. نعرف قيمة ميري في الانسلالات، وشوفوا معايا بول باسين الذي منح. شوف بالكعب يا سلام، الكرة بالكعب خلال اللاعب ميري الذي سدد، توغل ودخل وسدد. مطوغولية بحكم التجارب السابقة في كأس الكونفدرالية الإفريقية ملعوبة الكرة تسديدة كما جات من اللاعب 5 مرات. أولها كان في عام 2019 في نهائي كأس الكونفدرالية الإفريقية، وخسر أمام فريق الزمالك المصري في الإسكندرية. وكذلك لاعبي فريق النهضة البركانية. ميري يرفع كرة البحث عن اللاعب بول باسين. بول ما زالت كرة. بول يعطي تمريرة. بول تسديده ترتدم الكرة بأحد مدافعي فريق. هذه المخالفة. هنا التمريرة فقط، يختار التمرير بشكل قصير، بينما هنا كرة ما زالت كرة بينية ولكنها بعيدة. اسكو كار الحارس ايكو. فريق نهضة بركان فتح الخطوط وكذلك فتح الزاوية وكذلك فتح ملعوبة الكرة البحث دائما على اللاعب مرابط، ولكن ضاعت لتعود من جديد. تدخل رأسي يا سلام مع الاستلام بطريقة صحيحة. مشات الكرة على مستوى الجهة اليمنى لفريق النهضة البركانية. يا سلام، هذه محاولة ملعوبة للاعب بول باسين. كانت هنا المحاولة التي شكلت الخطورة على دفاع فريق اسكو. كرة ملعوبة بالمقاس، لكن اللاعب بول باسين كانت ملعوبة الكرة. يا سلام يا ميري يحاول. ميري مراقب. ميري يرفع كرة، يلعب كرة داخل منطقة الجزاء فقط. يا بوري ماذا يفعل؟ يا بوري ما زال يحتفظ بالكرة. يا بوري يعطي تمريرة يعيدونها مرة أخرى في وسط الميدان لفريق اسكو. كرة ملعوبة تغيير كلي في اتجاه الكرة، ولكن فقط للدفاع. ملعوبة الكرة وتسديدة ضعيفة جدا بين يدي الحارس. ميدا مرة أخرى لويتشيري يلعب كرة ملعوبة للأمام. البحث دائما على سوهومي يقطي باس كومو ملافي. تسديدة لكنها بعيدة. الذي دائما يعتمد على التسديدات خارج منطقة الجزاء، وهنا تسديدة لكنها لم تشكل أي خطورة. النهضة البركانية المباراة بكل تحدي. كرة ملعوبة فقط التأمين الدفاعي. حذاري الإبعاد في وسط الميدان. الكرة وصلت لأسامة الحدادي. يلعب كرة طويلة، البحث دائما على ميري بالراس. هذه فرصة لكنها ضاعت، لم تصل لميري. لو وصلت لميري قام الطبي. وهنا إصابة. هنا الفرصة كان البحث على ميري، لكن التدخل من لاعب أو أورو عفيفة يبعد الخطر.
اهلا وسهلا ومرحبا بكم مشاهدينا من جديد من العاصمه لومي، العاصمه الطوغوليه. نعم، فريق الطوغولي اسكوكارا الثانيه. هنا الركنيه والمتابعه بالراس من اللاعب اوري تاباغا، يساهم ويسجل الهدف الاول في شباك حارس مرمى فريق النهضه البركانيه، في شباك الحارس مفتاح. ونتمنى العوده ان تكون قويه بالنسبه لفريق النهضه البركانيه الذي استقبلت شباكه اولى الاهداف. يستطيع فريق اسكوكارا ان يسجل الهدف الاول داخل قواعده هنا لفريق النهضه البركانيه في اول خرجاته هذا الموسم على مستوى الافريقي، وكذلك يحاول هنا محاوله ولكن ضاعت في محور دفاع فريق النهضه البركانيه. اللاعب اسامه حدادي، واسامه يلعب كره طويله، البحث دائما على بول. هنا محاوله تحضير، هذه خطيره. ماذا هنالك؟ ضربه خطا مباشره قريبه جدا من منطقه الجزاء، قريبه جدا من منطقه الجزاء مشاهدينا الافاضل. هل كانت داخل منطقه الجزاء؟ هنا المطالبه بضربه جزاء نعم لفريق النهضه البركانيه. هنا التدخل نعم، كانت داخل منطقة الجزاء، كانت داخل منطقة الجزاء لمسة اليد. وهنا اعتراض من قبل لاعبي فريق النهضة البركانية، هنا الاعتراض على قرار الحكم لأن الخطأ وقع ولمسة اليد وقعت داخل منطقة الجزاء. الإشارة أحمد علي أكاجيا، من سينفذ؟ هل ستأتي في شباك فريق الأسكو دي كورو؟ الحارس تسديدة على مرتين، هو الإبعاد من الدفاع، الحارس يحاول بكل السبل تسجيل هدف التعديل. كرة ملعوبة داخل منطقة الجزاء بالرأس، لكن عالية كل العلو وبعيدة كل البعد. يكون مبادرا أكثر لأن لديه إمكانيات للعودة في نتيجة المواجهة. كرة في محور حذاري من هذه الكرات. يكون اسكو ديكارا أن يعود لمناطقه الخلفية لتأمين النتيجة، وهذا ممكن أن يستفيد منه فريق نهضة بركان. خطيرة، جول ألم أقل لكم أن نهضة بركان بإمكانه العودة في النتيجة؟ ها هو نهضة بركان يعود لأجواء المباراة ويستطيع أن يسجل هدف بعد تمريرة رائعة جدا من اللاعب ميري داخل منطقة الجزاء. نعم، الأولى تصدى هنا ميري يتوغل، ميري يتلاعب، ميري يلعب كرة منطقة الجزاء والمتابعة كانت في شباك. يا سلام، شوفوا معي الارتباك على مستوى الدفاع لفريق اسكو ديكارا. ميري يتوغل والتمريرة والأراجيا. الحكم علي أراجيا، هذه ملعوبة صعبة جدا. حذاري ديكارا يمتلكون قامة طويلة. حذاري، كرة ملعوبة، تدخل الحارس على مرتين ولكن الهدف مرفوض بسبب التدخل على اللاعب مفتاح. دائما الأفضلية تبقى للحارس، دائما هذه الكرات التي هي في وسط الميدان، ولكن حذاري من هدف مباغت من قبل لاعبي فريق. هنا تسديدة ولكنها في شيء هو الآخر. العودة تسديدة من خارج منطقة الجزاء من اللاعب اوري تاباغا، تسديدة قوية جدا، المتابعة من مفتاح لكنها في الشباك. ملعوبة الكرة مشاهدي الأفاضل بالراس تستخلص، والكرة حذاري تسديدة بعيدة. دقائق بعد سقوط اللاعب وبعد دخول الطاقم الطبي. وفي هذه الأثناء مشاهدينا الأفاضل يعلن الحكم التنزاني أحمد علي أراجيا عن نهاية المواجهة، عن نهاية المباراة بين نهضة بركان الذي حقق نتيجة مهمة في انتظار الأهم هناك بملعب البلدي في بركان. اسكو ديكارا كان هو السباق للتسجيل قبل أن يعود فريق نهضة بركان لتعديل الكفة والعودة بنتيجة التعادل من العاصمة لومي من ملعب كيغي هنا بدولة الطوغو.